Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein d'Iotomba. Le spectateur est dans la tête, le spectateur s'interpelle après fracas. السلام عليكم ورحمة الله. تحية كبيرة على كل مشاهدين القناة. النهاردة إن شاء الله تعالى معاكم يوم جديد وتجربة جديدة. زي ما أنا أحمد كده إن شاء الله تعالى. الجو النهاردة في ريح شرقي يا رجالة، وفي رمل كمان، رمل جامد، فنحاول حد طلع يصطاد، حتى حاسين بالظبط كده. أكيد الهوا داخل في المايك بتاع التليفون. معلش إحنا آسفين لو الهوا الصوت مش مسموع، احنا اسفين لان ده موبايل يا جماعه. عشان احنا بنصور دلوقتي بالموبايل والهواء اصلا الريح عالي قوي تمام. فان شاء الله تعالى كده اي سمك هيطلع معانا ان شاء الله هنشوفه عامل ازاي. لو مفيش سمك هنا هنغير مكاننا يا جماعه، عايزين نخلي هنحط التقيله على ومه الفيلم ما تختص. لو ختصت يبقى التقيل تقيل، لازم نخففه خلاص. ربنا المستعان كده ويكرمنا كده بالسمك، لان مش مرتاح لي اليوم ده النهارده بصراحه، مش عارف ليه مش مرتاح يا جماعه، ومش متفائل، بس انا متفائل ان شاء الله. السلام على النبي ابو حميد، انت جاهز؟ ان شاء الله رجاله الله والاستفتاح معاكم. بنطير يا جماعه من على الارض، الهوا بيشيلنا والله. اول شهر جديد ولا اثنين؟ لا ثلاثة الشهر الجديد يا جماعه ان شاء الله تعالى باذن الله. يا شباب بس يا جماعه بسم الله ما شاء الله، لسه اول لم يخيب. ربنا كريم الحمد لله. والله يا جماعه الهوا بيطيرنا، يعني ممكن تسمع في الصوت صوت ريح وكده جامد. معلش يا جماعه لو الصوت مش واضح ده بسمع يعني عشان بنصور بموبايل، الموبايل معانا. عشان الصغيره دي الاحجام دي مالها بقى ابو حميد؟ حرام تاخدها. نرجعها الميه تاني. في ناس دايما كانت تقول لنا انتوا بتجيبوا سمك صغير وبتاخدوه، واحنا نقول له السمك ده كان بيتباع في السوق. سمعنا الو الو يا رجاله، ما شاء الله الاستفتاح معاكم باذن الله. معلش لو الصوت مش واضح يا رجاله، احنا زي ما احنا قلنا كده في هوا جامد، فمش عارفين الصوت هيبقى واضح ولا لا. بس انا كده اتكلم في الموضوع. الو 1 2 3. رجاله ما شاء الله، هو النموره طالعه معانا اهي ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. قول لي بقى هطلعه من بقه مش من بقه، ماليش دعوه. لا دي مشففه يعني، مش هحتاج للاسف يا جماعه، مش هحتاج. بحبه انه يحتاج لي قوي، بس نقطه شويه يعني. النقطه ده نقطه بس حلوه ماسك كويس. بسم الله ما شاء الله. ماشي يا سلام حبايبي يا منور، مفيش مشاكل. حبايبي يا منور اهو شغال ما شاء الله شغال. مش في الميه ده. لا التاكل ده يا جماعه. الحمد لله. بس بعيد بس محمد واقف اهو رجاله، وانا علقت السمكه اهوت وهحطها في الازاز. شرقة رجالة فالسمك قليل. الحمد لله ربنا يكرمنا ان شاء الله.
قطع السمك فوق. يا رجاله ما شاء الله. جماعة احنا بنطلع مع الناس بس ما بنصورش. على قد ما نقدر كده بنحاول نصور. كل 5-6 سمكات كده. سيبنا هناك اصطاد من على الشاطئ زي ما شايفين كده. ابدا اجرب من على الشط. تمام. واحمد بقى انا سايق. احنا اسفين على الصوت علشان الجو الهواء والتيار عالي. ما شاء الله. طبعا انا طلعت على الحاجز واحمد جاي لي هناك اهو. سامحني معلش مش عارف تسمعني ولا لا. احمد جاي ساب الميكرا جاي معايا اهو ان شاء الله. ادي يا رجاله اهو العروس بيطلع معانا من على الحواجز يا رجاله اهو من قدام البحر. احمد جاي اهو ابو حميد. يا جماعة ده ايه ده ابو حميد ده بقى؟ مش عارف والله، بس مش دي الأسرة. اه في حتة سودا من فوق بيقولوا عليه بيلزق زوم أو حاجة زي كده. مش عارف. يا جماعة ده اسمه ايه ده؟ اسمه ايه يا جماعة؟ ده شبه الباغة كده بس ملمسه حلو. وعليه حتة سودا من فوق. عالى. رجاله الامور حلوه، ايه مسافه كويسه ما شاء الله. وسط البحار ما شاء الله، يعني مش عايزين عامل ازاي. زوجي على مهلك، على مهلك زوجي ما شاء الله. عاش ابو حميد، الله ينور. واحد ولا واحد فين؟ والحق بقى اهي في الميه اهي، والله شايفها اهي واعي. خلاص في الميه كنت شايفها والله مش مشكله. يلا نصيب دايما كمان افتح. لا خلاص بقى، خلاص الاول. يلا بس. طب حافظ عليهم بقى، ما تعملش زي المره اللي فاتت. احنا مالك اليمين على مهلك. ليه تطلع بواحدة؟ لأن ممكن تطلع باثنين. ايوه بالظبط كده. ولو في سبحة هطلع لكم